Bonjour et bienvenue à tous. Si vous êtes nouveau sur la chaîne, n'oubliez pas de vous abonner. Et si vous avez une question, n'hésitez pas de la poser au niveau des commentaires. Dans la vidéo d'aujourd'hui, on va voir le système musculaire. في فيديو اليوم سوف نرى درس الجهاز العضلي. Introduction. Les muscles sont des organes effecteurs qui répondent à l'influx nerveux moteur venant du centre responsable des mouvements volontaires et involontaires. العضلات هي عبارة عن أعضاء مستجيبة، فهي تستجيب للسيالات العصبية الحركية القادمة من المراكز العصبية المسؤولة عن الحركات الإرادية واللا إرادية. Donc, quelles sont les propriétés du muscle et quelle est sa structure؟ إذن شنو هي الخاصيات ديال العضلة؟ شنو هي البنية ديال العضلة؟ أولا غادي نتعرفوا على لي تيب دو موسكل، أنواع العضلات. عندنا ثلاثة ديال الأنواع ديال العضلات. موسكل سكوليتيك، العضلات الهيكلية، هي العضلات اللي كتكون مرتبطة بالهيكل العظمي. عندنا لو موسكل كاردياك، عضلات القلب. اي لي موسكل ليس، العضلات الملساء، بحال اللي كنلقاوها مثلا في الأعضاء المكونة للجهاز الهضمي، بحال العضلات ديال المعدة والعضلات ديال الأمعاء، أو مثلا عند المرأة عضلات الرحم. في هذا الدرس حنا كنهتموا بدراسة العضلات الهيكلية، les muscles squelettiques. Grand 2, rôle des muscles dans l'élaboration du mouvement. دور العضلات في إنجاز الحركة. La flexion et l'extension sont deux mouvements qui résultent d'un travail en équipe de deux muscles, le biceps et le triceps. لأن بشكل عام ففي الجسم ديالنا عندنا جوج أنواع الحركات اللي هما la flexion التني، الاكستنسيون البسط. إذن هاد جوج ديال الحركات كينتجو على العمل ديال جوج ديال الانواع ديال العضلات. هنا في هاد الحاله غادي ناخذ المثال ديال ثاني الذراع. عندنا لو بيسبس، العضله ثنائيه الراس وتسمت بهذا الاسم لان كيربطها بالعظم جوج ديال الاوتار لي طوندون. وعندنا لو تريسبس، العضله ثلاثيه الرؤوس وهي فيها ثلاثه ديال لي طوندون، ثلاثه د الاوتار اللي كيربطوها بالعظام. غادي نبداو باول حركه اللي هي لا فليكسيون دو لافون برا. اذا ثاني الذراع كنلاحظوا بان لو بيسبس الي كونتراكتي، العضله ثنائيه الراس كتكون متقلصه، بينما لو تريسبس الي ريلاشي، العضله ثلاثيه الرؤوس كتكون مرتخيه. في الحاله ديال ليكستونسيون دو لافون برا، اذا بسط الذراع، كنلاحظوا بان لو بيسبس الي ريلاشي، العضله ثنائيه الرؤوس كتكون مرتخيه، بينما لو تريسبس الي كونتراكتي، العضلة ثلاثية الرؤوس كتكون متقلصة. Donc on peut dire que le biceps et le triceps sont des muscles antagonistes car ils fonctionnent en sens inverse. العضلة ثنائية الرؤوس والعضلة ثلاثية الرؤوس كيتسموا العضلات المتضادة ولا المتعارضة. علاش؟ لأن كيخدموا بطريقة عكسية، ملي كتكون العضلة مرتخية الأخرى كتكون متقلصة. Donc on passe à grand 3. propriété des muscles. إذن خصائص العضلات وبالضبط العضلات الهيكلية. وكناخدو ان موسكل او repos وكنعلقوه من أحد الأوتار ديالو. أبخي غنديرو له اون اكسيتاسيون électrique، يعني إهاجة بتيار كهربائي. on remarque que le muscle est contracté après excitation. إذن بعد الإهاجة كنلاحظو بأن العضلة تقلصت، حيث أن الطول ديالها نقص والبطن ديالها انتفخ. Donc, on peut conclure que le muscle répond à une excitation, il est excitable. العضلة استجابت للإهاجة، فكنقولوا أن العضلة قابلة للإهاجة. لأن أول خاصية كشفنا عليها هي l'excitabilité, qui est la faculté de percevoir un stimulus et d'y répondre. أول خاصية هي الاهتياجية، وهي قدرة العضلة على استقبال واحد الإهاجة وحدوث استجابة. La deuxième conclusion, le muscle a la capacité de se contracter en réponse d'une excitation appropriée. On dit qu'il est contractible. إذا العضلة في هذه الحالة بسبب الإهاجة قامت بالتقلص، وقلنا بأن التقلص كنلاحظوه من خلال انخفاض الطول وانتفاخ البطن ديال العضلة. دونك الخاصية الثانية هي la contractilité, qui est la capacité d'un muscle squelettique de se contracter suite à une excitation. الخاصية الثانية هي القالوسية. إذن القالوسية هي قدرة العضلة الهيكلية على التقلص
بعد حدوث الإهاجة. دونك بالنسبة للخاصية الثالثة غادي ناخدو ان موسكل، غادي نعلقوه، بعد ذلك غادي ناخدو واحد الكتلة وغنوضعوها، فكنلاحظوا بأن لو موسكل سالونج، يعني أن العضلة الطول ديالها كيزيد. من بعد ما كنحيدو الكتلة اللي قمنا بالإضافة ديالها، on constate que le muscle reprend sa longueur initiale. العضلة استرجعت الطول الأصلي ديالها. Comme conclusion, le muscle a le pouvoir de s'étirer et de reprendre sa forme initiale. On dit qu'il est élastique. العضلة عندها القدرة على التمدد وعلى استرجاع طولها الأصلي. كنقولوا بأن العضلة مرنة. الخاصية اللي كشفنا عليها هي l'élasticité, qui est la capacité d'un muscle squelettique de s'étirer et de reprendre sa longueur initiale après étirement. الخاصية في هذه الحالة هي المرونة، يعني أن العضلة الهيكلية عندها القدرة على التمدد وعلى استرجاع طولها الأصلي. إذن عندنا هذه التجربة الإضافية، كناخدو عضلة وكنعلقوها من أحد الوترين، بعد ذلك نقوم بإضافة كتلة. كنلاحظوا بأن لو موسكل إي تري ألونجي، يعني أن العضلة كيتزاد الطول ديالها بواحد الشكل كبير. بعد ذلك كنحيدو هذيك الكتلة، كنلاحظوا بأن لو موسكل نو ريبرون با سا لونغور إنيسيال، العضلة ما استرجعتش الطول الأصلي ديالها. كنقولوا في هذه الحالة l'élasticité du muscle est limitée، يعني أن المرونة ديال العضلة هي مرونة محدودة. علاش؟ لأن إلا درنا واحد الكتلة اللي هي كبيرة بزاف، فالألياف العضلية غادي يتمزقوا، غادي يتقطعوا، وبالتالي ما غاديش يقدروا يسترجعوا الطول الأصلي ديالهم. On passe maintenant à grand 4 la structure du muscle squelettique، بنية العضلة الهيكلية. المقطع العرضي ديال العضلة الهيكلية كيبين لي بأن هاد العضلة كتكون من حزم من الألياف العضلية des faisceaux de fibres musculaires. وفي هاد الألياف العضلية كنلقاو دي فيبر نيرفوز، كنلقاو ألياف عصبية. لأن عند القيام بملاحظة مجهرية للألياف العضلية كنلاحظوا بأن هاد الألياف كيتكونوا من دي ستري أشرطة ومن عدة نواة. كل حزمة chaque faisceau est formé de plusieurs fibres musculaires. كل حزمة كتكون من عدة ألياف عضلية. وبالنسبة للليف العضلي لا فيبر musculaire فهي عبارة عن خلية عملاقة تحتوي على عدة نواة. c'est une cellule géante à plusieurs noyaux. إذن بالنسبة لترابط الألياف العصبية مع الألياف العضلية فهو اللي سميناه سابقا ان سينابس نورومسكولير، سينابس عصبي عضلي. في هذه الحالة كنهضروا على لونيتي موتريس، الوحدة المحركة، أو لا بلاك موتريس، الصفيحة المحركة، اللي هو الترابط ما بين النهايات ديال الألياف العصبية الحركية مع الألياف العضلية. Grand 5 besoin du muscle، حاجيات العضلة. إذن العضلة باش تقوم بالنشاط ديالها التقلص والتمدد فهي كتحتاج لو دي أكسجين لو غلوكوز. إذن ثاني الأكسجين والغلوكوز كيجيبوا لنا الدم الداخل لو سان اونترون. غادي توقع اون اوكسيداسيون، يعني تفاعل كيميائي، أكسدة ديال الغلوكوز اللي غينتج عليها لو ديوكسيد دو كربون كوم ديشي، يعني الفضلات اللي غيتم الطرح ديالها في الدم الخارج، وكيتكون ليا لو اي لينيرجي. بالنسبه للانرجي او الطاقه فجزء منها غتستعملوا الخلايا العضليه للقيام بالعمل ديالها اللي هو التقلص والتمدد، وجزء من هذه الطاقه غيضيع على شكل حراره. اذا هذه الظاهره هي اللي كنسميوها لا ريسبيراسيون سيلولير، التنفس الخلوي، واللي كنقدروا نلخصوها بالمعادله الكيميائيه التاليه: C6H12O6 اللي كنعنيو بها الجليكوز في هذه الحاله زائد 6 الجزيئات ديال ثنائي الاكسجين كيعطيوني 6H2O، إذا 6 الجزيئات ديال الماء بلس انرجي بلس 6 CO2 زائد 6 ديال ثنائي أكسيد الكربون. بالنسبة لآخر فقرة في هذا الفيديو هي ليجيان دو سيستيم مسكولير، إذا صحة الجهاز العضلي. عندنا هنا بعض الأخطار اللي كتقد تصيب العضلات، دونك لي زاكسيدون مسكولير. كنهضروا أولا على لا كونتراكتور. دونك اش كيوقع في لا كونتراكتور؟ plusieurs fibres musculaires se contractent involontairement et de façon prolongée, il n'y a pas de lésion. في هذه الحالة في الألياف العضلية كتقلص بشكل لا إرادي والمدة طويلة، ما كيكونش عندنا اون ليزيون، يعني ما كيكونش جرح على مستوى الخلايا العضلية. هذه الحالة كتنتج على القيام بنشاط عضلي
غير عادي ولا مجهد بزاف بالنسبه للعضله. ايضا لا كونتراكتور ما كتوقعش ديك الساعات، فتوقع لنا بعد ساعه او ساعتين او حتى لغد ليه من القيام بالتمرين الرياضي. في هذه الحاله خصنا نستعملوا الحراره اذا كمادات ساخنه، اضافه الى القيام بان مساج ريلاكسون اي اون بلوس دان روبو، وطبعا الراحه لاستعاده العضله لقدرتها الاصليه. عندنا ليلونغاسيون الاستطاله، سي ان allongement des fibres musculaires au-delà de leur élasticité habituelle, ce qui crée plusieurs petites lésions internes. اذا في هذه الحاله عندنا الالياف العضليه اللي كتمدد بواحد الشكل اكبر من اللازم، وهذا كيقد يؤدي الى جروح على مستوى الالياف العضليه. اذا في الحاله ديال ليلونغاسيون كنحتاجوا للراحه ونوضعوا الثلج على العضله المصابه. اخر حاجه غنشوفوها هي لا ديشيغور، اذا التمزق. لا ديشيغور ولا اللي كنسميوه لو كلاكاج correspond à la destruction d'une ou de plusieurs fibres musculaires. اذا كيتم تدمير او القطع ديال عده الياف عضليه، وفي هذه الحاله يجب وضع الثلج على منطقه الاصابه والقيام باستشاره الطبيب. في الفيديو القادم غادي نشوفوا تمارين خاصه بدرس الجهاز العضلي، ونحاول نضيف معهم تمارين اخرى ايضا خاصه بالجهاز العصبي. Merci beaucoup pour votre attention. J'espère que vous avez bien compris et à la prochaine vidéo.